بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في دروس. موضوع درسنا لهذا اليوم جمع القوى وقانون نيوتن للصف الأول ثانوي، الفصل الدراسي الأول، المادة الفيزياء. سنتعلم اليوم أيها الكرام. أولا، تعرف القوة المحصلة. ما المقصود بالقوة المحصلة؟ ثانيا، تعرف قانون نيوتن الأول وقانون نيوتن الثاني. سبق وأن درسنا القوة وعرفناها بأنها هي سحب أو دفع يؤثر في جسم ما، وتؤدي هذه القوة إلى زيادة سرعة الجسم أو إبطائها، ويرمز للقوة بالرمز F، وهي كمية متجهة، وتقاس بوحدة تسمى النيوتن. وعرفنا النيوتن بأنه القوة التي إذا أثرت في جسم ما كتلته 1 كيلوغرام فإنها تكسبه تسارعا مقداره 1 متر لكل ثانية تربيع. والنيوتن هي الوحدة الدولية لقياس القوة، ويعادل النيوتن يعادل كيلوغرام في متر لكل ثانية تربيع. أيضا درسنا قوة التلامس وقوة المجال، وقلنا أن قوة التلامس تتولد عندما يلامس جسم من المحيط الخارجي النظام ويؤثر فيه. وهنا الكرة هي النظام واليد هي المحيط الخارجي، وحدث تلامس بين النظام وبين المحيط الخارجي. نأتي اليوم أيها الكرام إلى القوة المحصلة. المحصلة هي عبارة عن قوة تعمل عمل مجموعة من القوى مقدارا واتجاها. في هذه الصورة هناك قوتان تؤثران على الطاولة: قوة الطالب باللباس الأبيض الذي يدفع باتجاه الغرب، وقوة الطالب الذي باللباس الأسود الذي يدفع باتجاه الشرق. فالمحصلة عبارة عن قوة تعمل عمل مجموعة القوتين مقدارا واتجاها. سؤال: قوتان أفقيتان، الأولى مقدارها 10 نيوتن والثانية مقدارها 180 نيوتن، تؤثران في دراجة هوائية بالاتجاه نفسه. احسب مقدار القوة الأفقية المحصلة. لحل هذا السؤال لابد من رسم مخطط لهذا السؤال بداية. فهذه القوة الأولى مقدارها F1 تساوي 100 110 نيوتن، وF2 مقدارها 180 نيوتن، وكلاهما قوة والقوة كمية متجهة. نريد حساب مقدار القوة الأفقية المحصلة. نحن عرفنا أن القوة المحصلة هي عبارة عن قوة تعمل عمل القوتان ومقدارا واتجاها. فلو أردنا رسم المحصلة ستكون كالتالي:
هذه المحصلات بهذا الشكل ستكون المحصلة تساوي F المحصلة، نسميها F المحصلة تساوي F1 زائدا F2 وتساوي بالأرقام 110 لأنهم في نفس الاتجاه زائدا 180 ويكون الجواب 290 نيوتن. هذا مقدار القوة المحصلة. ونلاحظ أيها الكرام أن قمنا هنا بالجمع لأن القوتين في نفس الاتجاه. إذا كانا مختلفين في الاتجاه ستكون الإشارة هنا في الطرح، نطرح القوة الأولى من القوة الثانية وبعد ذلك نحسب المحصلة. هذا بالنسبة إلى حل هذا السؤال. نأتي أيها الأحبة إلى قانون نيوتن الثاني. أولا قانون نيوتن الثاني يدرس العلاقة بين الكتلة والقوة والتسارع بدلالة القوة المحصلة. فهو يدرس العلاقة بين الكتلة M وبين القوة F وبين التسارع A بدلالة القوة المحصلة. بدلالة القوة المحصلة بدلالة القوة المحصلة. فهذا هو أولا ماذا يدرس قانون نيوتن الثاني. ينص القانون على التالي: أن تسارع الجسم يساوي محصلة القوى المؤثرة على الجسم، محصلة القوى المؤثرة على الجسم مقسوما على كتلة الجسم، مقسومة على كتلة الجسم. فتسارع الجسم يساوي محصلة القوى المؤثرة عليه مقسوما على كتلة الجسم، مقسوما على كتلة الجسم. فهنا الإف ليست القوة فقط وإنما القوة المحصلة، القوة المحصلة أو محصلة القوى. وهنا التسارع نستطيع إيجاد وحدة قياسه عن طريق هذا القانون. فالقوة تساوي نيوتن والكتلة كيلوغرام. ولو فصلنا نيوتن قليلا لوجدنا أنه كيلوغرام في متر ثانية تربيع، فيذهب الكيلوغرام مع الكيلوغرام ويبقى عندنا المتر لكل ثانية تربيع وهي وحدة قياس التسارع. سؤال تطبيقا على قانون نيوتن الثاني: يخضع جسم كتلته 100 كيلوغرام بمحصلة قوى مقدارها 425 نيوتن. احسب مقدار تسارع الجسم. فهذا الجسم كتلته 100 كيلوغرام ويخضع هذا الجسم لمحصلة قوى مقدارها F المحصلة مباشرة مقدارها 425 نيوتن. والمطلوب حساب تسارع الجسم. لحل هذا السؤال لابد من كتابة أولا المعطيات. المعطى الأول الكتلة M تساوي 100 كيلوغرام. المعطى الثاني محصلة القوى نسميها F المحصلة تساوي 425 نيوتن. المطلوب تسارع الجسم هو المطلوب. نأتي إلى الحل. قانون نيوتن الثاني. من قانون نيوتن الثاني تسارع A يساوي
F المحصلة على M، نعوض بالأرقام الموجودة. F المحصلة مقدارها 425 على الكتلة 100، يكون الجواب أيها الكرام هو 4.25 وحدة القياس متر لكل ثانية تربيع. هذا أيها الطلاب والطالبات حل هذا السؤال تطبيقا على قانون نيوتن الثاني. في هذا السؤال تم إعطاءنا القوة المحصلة، فإذا لم يتم إعطاؤنا القوة المحصلة لا بد من إيجادها على حسب السؤال الموجود. قد يكون القوة في نفس الاتجاه فنحسب المحصلة عن طريق الجمع، وقد تكون القوى مختلفتي الاتجاه فنحسب المحصلة عن طريق طرح القوى. قانون نيوتن الأول. ينص قانون نيوتن الأول أيها الكرام على أن الجسم يبقى على حالته من حيث السكون أو الحركة المنتظمة على خط مستقيم ما لم تؤثر عليه قوة محصلة تغير من حالته. قانون نيوتن الأول ينص على التالي: أن الجسم يبقى على حالته من حيث السكون أو الحركة المنتظمة على خط مستقيم ما لم تؤثر عليه قوة محصلة تغير من حالته. فلو مثال على ذلك، فلو قذفنا كرة على سطح أملس، فإن هذه الكرة التي تحركت بحركة منتظمة وعلى خط مستقيم لن تتوقف ما لم تؤثر عليها قوة محصلة تغير من حالتها، احتكاك أو أي قوة أخرى تؤثر عليها. القصور الذاتي هو ممانعة الجسم لأي تغير في حالته من حيث السكون أو الحركة، حيث أن الجسم الساكن يميل للبقاء ساكنا والمتحرك يميل للحفاظ على سرعته واتجاهه. والقصور الذاتي وقانون نيوتن الأول، فقانون نيوتن الأول يسمى بقانون القصور، بالرغم من أن القصور ليس قوة. بالرغم من أن القصور ليس قوة. فالقصور الذاتي أيها الكرام يعرف بأنه ممانعة الجسم لأي تغير في حالته من حيث السكون أو الحركة. فالجسم الساكن يميل للبقاء ساكنا، والجسم المتحرك يميل للحفاظ على حركته وعلى سرعته وعلى اتجاهه. ويسمى قانون نيوتن الأول بقانون القصور، بالرغم من أن القصور ليس قوة. الاتزان هي حالة تكون عندها محصلة القوة المؤثرة عليه تساوي صفر. فالاتزان هناك شرط مهم جدا في الاتزان، هو أن محصلة القوى F المحصلة على أي جسم راح تساوي صفر في حالة ماذا؟ في حالة الاتزان. في حالة الاتزان فالجسم إما أن يكون ساكن أو إما أن يكون متحرك بسرعة منتظمة. معنى أن الجسم متزن وأن القوة المحصلة عليه تساوي صفر حالة. الحالة الأولى رقم 1 يكون الجسم ساكن. الحالة الثانية أن يكون الجسم متحرك ولكن هذه الحركة متحرك بسرعة ماذا؟ بسرعة منتظمة. هذا معنى الاتزان. بعض القوى المستخدمة في الفيزياء عموما قوة الاحتكاك F أو F أو Fk، هي قوة تلامس تؤثر في اتجاه معاكس الحركة الانزلاقية بين الأسطح، وعادة تكون موازية للسطح في عكس اتجاه الحركة الانزلاقية. وهذه القوة قوة الاحتكاك إما أن تكون الاحتكاك هناك سكوني واحتكاك حركي، وسندرسه بإذن الله بالتفصيل.
القوة العمودية Fn وهي قوة تلامس يؤثر بها سطح عمودي على جسم ما وتكون عمودية على الجسم والسطح. هناك قوة النابض ويكون اتجاهها عكس اتجاه إزاحة الجسم. كذلك قوة الشد Ft وقوة الدفع وقوة الوزن، فكل واحدة منها لها اتجاه. فقوة الشد مثلا اتجاهها تؤثر على نقطة الاتصال باتجاه موازي للخيط أو الحبل أو السلك ومبتعدة عن الجسم. قوة الوزن نحو الأسفل باتجاه مركز الأرض. هذه بعض القوى التي تستخدم في الفيزياء والتي سندرسها بتفصيل كبير إن شاء الله. سؤال: اختر الإجابة الصحيحة مما يلي. لقوتين متساويتين وفي نفس الاتجاه فإن قوة المحصلة لها تساوي صفر مجموع القوتين. الفرق بين القوتين غير ما سبق. في نفس الاتجاه يعني هذه القوة F1 في نفس الاتجاه، كلاهما في نفس الاتجاه F1 F2، فالقوة المحصلة لهما أين تكون؟ فأجبنا على هذا السؤال أن تكون القوة المحصلة لهما تساوي مجموع القوتين إذا كانا في نفس الاتجاه. أما إذا كانا في اتجاهين متعاكسين فالفرق بين القوتين. إذن إجابة هذا السؤال مجموع القوتين. ارسم مخطط الجسم الحر لدلو ما يرفع بواسطة حبل. لرسم هذا المخطط أولا النظام. ما هو النظام هنا؟ النظام هو الدلو. بعد ذلك نبدأ برسم الجسم اللي هو الدلو بهذا الشكل. هذا الجسم ونفس قوة الجاذبية إلى أسفل نرمز لها بالرمز Fj ونسميها قوة الجاذبية. قوة الرفع إلى أعلى بهذا الاتجاه بهذا الشكل. قوة الرفع F قوة الرفع. هناك قوة رد فعل الدلو. أيضا إلى أعلى. قوة رد فعل الدلو إلى أعلى. فلو أردنا الآن المحصلة نلاحظ أن هناك قوتين إلى أعلى. القوة الأولى والقوة الثانية، وقوة واحدة إلى أسفل هي الجاذبية الأرضية. تكون المحصلة اتجاهها اتجاه القوة الأكبر. هذا اتجاه المحصلة F. المحصلة بهذا الشكل إلى أعلى. هذا بالنسبة لحل هذا السؤال أيها الطلاب والطالبات. تعلمنا اليوم جمع القوى وقانون نيوتن. القوة المحصلة هي عبارة عن قوة تعمل عمل مجموعة من القوى مقدارا واتجاها. قانون نيوتن الثاني ويجمع العلاقة ويدرس العلاقة بين الF للقوة وبين الM للكتلة والتسارع بدلالة القوة المحصلة. وينص القانون على أن التسارع تسارع الجسم يساوي محصلة القوى على الكتلة. قانون نيوتن الأول أن الجسم يبقى على حالته من السكون والحركة المستقيمة بخط مستقيم ما لم تؤثر عليه قوة محصلة تغير من حالته. مراجع الدرس: أولا الفيزياء 1 الصف الأول ثانوي، معجم الفيزياء المصور، الفيزياء للأدباء، سلسلة التبسيط،
سلسلة بالبيد التعليمية للتواصل أو المزيد من الدروس على موقع عين في الإنترنت أو حساب عين في تويتر أو الهاتف المجاني. هذا والله أعلم وأعلم. صلى الله